السلام عليكم العائله، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. كنرحب بكم كاملين، كنقول لكم شكرا شكرا بزاف على المتابعة ديالكم، شكرا على التعليق، شكرا على les likes. المهم اليوم توصلت بال commande واخيرا وصلتني ال commande. دفعت تقريبا شي 4 ايام هذه باش دفعتها، وانا فرحانة متشوقة بزاف باش نشوف داكشي اللي دفعت. المهم انا دفعت ال commande ديال pharmacie. المهم pharmacie راه تقريبا دايرة حتى هي بحالها بحال اوريفلام، بحال افون، ولكن بحال الا هذوك الشركات اللي كنت فيهم كلهم تقريبا بحال بحال، يعني غير الحاجة الوحيدة اللي خلاتني ما بقيتش كنتقدم منهم هي انا مقاطعه، انا باقا مقاطعه. داكشي علاش. المهم قلبت ولقيت هذه الشركة ديال تركيا. الاخرين بحال الا كيدعموا، المهم هذوك ماشي بحال هما كيدعموا، داكشي علاش مبقيتش كنتقدم منهم. رجعت كنتقدى من pharmacie و déjà تقيدت فيها وكنت كنتقدى فيها شحال هادي في 2017، وعاوتاني رجعت ليها. كما قلت لكم المنتوجات ديالها زوينين. المهم المنتوجات ديال تركيا بحال بيم، بيم تا هو راه المنتوجات ديالو زوينين تقريبا، حتى تا هو الشركة ديال تركيا. انايا هنايا راه عندي كما كتشوفوا هنايا عندي les écrans، عندي تقريبا 4 ديال les écrans. انا راه ما شاركتش معكم ال commande حتى جربت، يعني داكشي اللي ما جربتش ديك المرة جربته عاوتاني دابا. تقريبا المنتوجات ديالها كاملين زوينين. خديت 4 ديال les écrans وخديت 3 ديال الكريمات ديال المرطب ديال النهار. المهم هادشي هذا غير عطاوه ليا هاد الموف. بنتي عزيز عليها بحال هكا، عزيز عليها تحل المفاجات. المهم هادو 3 ديال الكريم ديال النهار مرطب، صراحة زوين هاد الكريم، انا déjà جربته استعملته وعاود دفعت واحد ديالي وواحد ديال commande اخرين. هذه الريحة ديال الرجال. كما قلت لكم انا ما شاركتش معكم، يعني ماشي جيت تقيدت في الشهر الاول وتقديت ال commande الاولى وشاركتها معكم. انا شاركت معكم حتى يعني عرفتها مزيان وعرفت المنتوجات ديالها زوينين وكلشي تقريبا عندهم تبارك الله زوين. عرفتي الروايح ديالهم راه صراحة زوينين. هذا الماسك ديال الوجه وهذا العكره وهاد. المهم كاين شي حوايج ملي كتقدي، هذا الشيء اللي خديت انايا دابا. المهم نشارك معكم كل حاجة. هنايا les écrans خديت 4. هادي المهم هادي كديرها كترطب قبل الماكياج. المهم قبل ما كدير الماكياج كدير هاد الكريم وهذا العكر داير شي 50 درهم تقريبا. كيعطيوك ملي كتقداي 600 درهم. المهم عندهم 600، عندهم 500، عندهم على حسب انتي وجهتك. المهم على حسب انتي الوجه ديالك. انا خديت 600 درهم ديال ال commande وعطاوني هاد، ماشي عطاوهم ليا، خلصتهم بحال اللي قلتي، خلصتهم بنص الثمن. هاد الطبيسلات خديتهم ب 60 درهم ولا 65، المهم 65 درهم باش خديتهم، 6 ديال الطبيسلات والزلايف ديالهم ولا الجبابن ديالهم، كل واحد اش كيقول. وصراحة زوينين عجبوني، يعني شي حاجة صحيحه، ماشي دوك الرقاق ولا وكبارين، يعني الحجم ديالهم كبار. هما شوفوا كيفاش كيبانوا ليكم، كيبانوا زوينين صراحة تبارك الله. المهم انا عجبوني، ان شاء الله غادي نحاول نكمل service كامل، يعني نحاول ندير 12 12 زعما 12 طبسيل والجباب ديالهم، حيت هنايا عندي غير 6. كما قلت لكم خديت 600 درهم ديال ال commande، 600 درهم 600 درهم وكيخليوهم ليك ب 65 درهم. هما الزلايف ديالهم و la commande كتوصلك حتى للدار، والحمد لله زعما وصلتني la commande بخير بخير وعلى خير. وصلتني زعما ما تهرست ما حتى شي حاجة، ما تكبت حتى شي حاجة. مازال ديك الشهر اللي فات كان لقيت واحد ال bain douche بحال الا تكب فيه واحد شوية ولا gel douche. ديك الشهر تقديت gel douche، تقديت الروايح، شامبان. هاد الشهر ما خديتش شي حاجة كثيرة لراسي، خديت اغلبية كاينه ديال الناس، يعني كاينه ال commande ديال الناس هي اللي كاينه بزاف. كاينه غير les écrans ديالي وواحد مرطب والغسول ديالو، حيت خديتهم ديك الشهر اللي فات صافي تقريبا سالاو ليا، وخديت وحدين اخرين هاد الشهر. شوفوا هادو راه تبارك الله كبارين، يعني ماشي زلايف اللي كتعرفوا ب 6 دراهم ولا 7 دراهم، هادو راه كبار وتبارك الله غلاض. كما كتعرفوا دابا هاد الطباصل راه كيديروا على الاقل رخيص فيهم راه كيدير 5 دراهم. وهادو حتى هما راه 7 دراهم، انا ديك العام كنت خديتهم ما عرفتش 6 دراهم ولا 7 دراهم، وصغاورين ماشي كبارين. هاد décor صراحة زوينة عجباتني، يعني déjà جربتها ديك المرة وعاودت خديتها، وكبيره فيها 200 فيها 150 مليلتر اللي كناخذو كتكون فيها 50، هذه فيها 100. وهاد الغسول الصراحة زوين، عرفتي شحال من غسول، المهم هاد الغسول ديال الوجه شحال من واحد جربت وحتى واحد ما وافقش ليا وجهي من غير هذا. اي صابون ولا اي غسول ديال الوجه كنديرو كينشف ليا وجهي، هذا الصراحة زوين. هذا اللي كما قلت لكم جربته زوين. حتى هاد المرطب دابا هنايا ها هما 3 ديال المرطب يعني ديال النهار. انا غنحل عليكم نحل لكم عاوتاني غير ديالي. هو هذا فيه 50 مليلتر وداير تقريبا كيدير شي 50 درهم باش كيخرج. المهم هو اللي خديت ديك الشهر اللي فات، راه سالا بقى فيه شوية حيت ما كنديروش بوحدي، كنديرو انا وبنتي، داكشي علاش كملنا دغيا. وهذا الغسول اللي قلت لكم زوين عجبني، ها هو الغسول اللي خديت ديك الشهر اللي فات، حتى هو راه ماشي الشهر اللي فات، المهم خديتو شحال هادي، راه حتى هو سالا. وكنستعملو، المهم كتستعملهم بنتي، ما كنديرهمش انا بوحدي، داكشي علاش سالا دغيا. هادي ملي كديري المهم هادي ملي كديري 600 درهم عطاوني 3 الحوايج فابور، يعني ما خلصت فيهم حتى شي حاجة. عندك هذا الموف ديال مرطب ديال الوجه قبل من الماكياج، وعندك هذا ديال الحجبان، الشيته ديال الحجبان والجيل، المهم بحال الجيل اللي كتقادو به الشعر هو هذا كتقادي به الحجبان ديالك. هادو الصراحة غير عطاوهم لي، يعني ما خلصتهمش، ما عطيت فيهم حتى شي حاجة. وهذا الشيء هاد 3 تقريبا اللي عجبني فيهم هو هاد زعما هاد اش كيقولوا هاد البودر ديال الوجه دايرة شي 100 درهم. هادو كما قلت لكم 3 يعني مجانا. هذا CC crème، مهم تقريبا داير شي 115 درهم في الكتالوج، ولكن انا خديته بقل حيت كتخلصي غير تقريبا كتخلصي شي حاجة قليله، كيحيدوا لك 30%. المهم انا غنحل لكم واحدة من هاد les écrans ديالتي وغادي نجربها حداكم باش تشوفوها. الصراحة زوينة، كترطب الوجه وما كتبانش نهائيا، يعني اللي كيبغي l'écran اللي ما كتبانش راه ما كتبانش، يعني كترطب وما كتبانش. انا كنديرها بعض المرات حتى واخا ما غاديش نخرج كنديرها. بالنسبة للناس اللي خداو l'écran ديال اوريفلام تقريبا بحالها، حيت كانت واحد الوقيته كان واحد l'écran في اوريفلام كانت زوينة وكانت كلشي كياخذها، واحد شوية حيدوها ما بقاوش دايرينها، ما بقاتش فيه كاع وقيله على ما اظن. انا شحال وانا كنتسنى فيها باش ناخذها، هادشي ديك العام اللي فات ماشي دابا، ما بقاتش دايرينها. المهم دايرة تقريبا بحالها. شوفوا المنتوجات ديالهم، كاينه واحد l'application كتعطيك واحد الحاجة الا كانت فيها شي حاجة، المهم الا كانت خايبة كدوزيها في واحد l'application كتعطيك، الا كانت خايبة كتعطيك الحمراء، الا كانت زوينة كتعطيك العلامة خضراء. المهم هادو عطاوني علامة خضراء، بعض المرات كتعطيك العلامة صفراء. شوفوا هذا اللي قلت لكم عطاوه ليا 9 5 1500 داير في الكتالوج. المهم اللي بغات تبيعو راه غالي. وهذا حتى هو اللي قلت لكم عطاوه ليا راه داير 69 79 درهم، يعني 1600 ريال مثلا. اللي بغات المهم اللي بغات تقدم مثلا وتبغي تبيع هادي راه هادو هذا حتى هو داير 100 درهم، راه عندها الربح. هادي les parfums ديالهم الصراحة زوينين، هادي خديتها الشهر اللي فات، وهذه اللي خديت معكم اللي حليت معكم دابا الصراحة زوينين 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 بزاف. كنشكر السيدة اللي سولتها، حيت سولتها قلت لها واش زوينين، قالت لي زوينين. انا كنصحكم بهم، راه كيبقاو في الحوايج، يعني كترشيها الحوايج كتصبريهم وكتبقى فيهم مازال الريحة، واخا شوية طالعين في الثمن، ولكن راه شي حاجة من اللي زوينة. تقريبا المنتوجات ديالهم كاملين زوينين. انا راه شحال من مرة خديت الريحة، خديت البارفان، خديتهم ها الاميرات العرب، ما عرفت شنو داك التخربيق كامل، حتى حاجة ما عجبتني. رجعت عاوتاني للتقييد، المهم رجعت عاوتاني كنتقدم من هاد الشركات هادو ديال برا. جربت ما لقيتش شي حاجة اللي زوينة كما قلت لكم، راه كتقدى في Avon، ولكن من Avon من الشركة اللي كتدعم صافي ما بقيتش كناخذ من عندهم. رجعت عاوتاني كناخذ من هادي. المهم اللي بغات شي حاجة تعيط ليا ولا نجيبها ليها ولا بغات تقيد تاخذ غير راس. انا صراحة ما كنبيعش للناس بزاف، عندي غير صحاباتي. المهم صحاباتي وعائلتي وصافي، هادشي اللي وراسي انا غير راسي بوحدي. راه تبارك الله راه حنايا ثلاثة العيالات وثلاثة البنات، راه خاصهم، راكم عارفين خاصهم شحال من حاجه. هذا هو اللي خديت دابا 115 درهم داير. انا راه تقريبا خلصت فيها شي حاجة قليله، حيت كيقولوا لك ال cadeau ديال الترحيب. المهم ماشي كيعطوك 4 شهور، وهما كيعطوك ال cadeau ديال الترحيب، كتخلصي شي حاجة قليله به. يعني راه دايرة 2300. وزوين هاد BB crème ولا CC crème، بحال BB crème تقريبا، بحال غير السمية اللي مختلفه. المهم كنتمنى يعجبكم الفيديو ديالي. ما تنساونيش من j'aime، الله يجازيكم بخير فضلا وليس امرا. المهم انا شاركت معكم، اللي بغات تقدر راسها تكون ناقصه عندها 30% وكتستافد من فابور وكتستافد من التخفيضات، كيديروا التخفيضات في الاخر ديال الشهر. المهم تقريبا هما عندهم دائما التخفيضات، كينقصوا لك 30% وكيزيدوا ينقصوا لك مازال ملي كيديروا التخفيضات، كيديروهم غير 3 ايام بحال هكا كل يومين. وعاد زيدي الكادوات اللي كتخلصي، الماعن اللي كتاخدي. تقريبا انا ديك الشهر راه كنت خديت واحد المقله زوينة الصراحه، خديتها ب 40 درهم، هي في الاصل ديالها كدير 99 درهم. انا خديتها كنت شحال هادي، خديتها ب 99 درهم ودابا خديتها ب 40 درهم وزوينه. المهم غير ما شاركتش معكم كلشي داكشي اللي خديت، حيت كما قلت لكم ما بغيتش نشارك معكم، يعني تنشوف المنتوجات، يعني نجربهم ونشوفهم واش مزيانين ولا ما مزيانينش عاد نشاركهم معكم. المهم تهلاو فراسنا شويه، يعني ما بقاوش دائما مقابلين غير السوق الخضرة، نشريو لراسنا حتى هو، يعني ما نهملوش راسنا.